السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم في قناة سكوير براكتس. النهاردة هنتكلم عن الكومنت. الكومنت هو تعليق احنا بنكتبه جوه الكود بتاعنا في صفحة ال HTML او في اي صفحة لغة برمجة، علشان نساعد نفسنا ونساعد اللي هيجي يشتغل بعدينا ان هو يعرف السكشن ده بدايته فين ونهايته فين، او الفانكشن دي مسؤولة عن ايه، علشان لما الموقع معانا بيكبر بعد كده لما نيجي نرجع له بعد 3 شهور، بعد سنة، بعد سنتين، وعايزين نعدل على الموقع دوت، نعرف احنا هنعدل فين بالظبط. حصل ايرور مثلا واحنا شغالين وعارفين الايرور ده ظاهر مثلا في الحتة دي، فاحنا عايزين نرجع للسكشن دوت هو فين. تمام. فلازم يبقى فيه كومنت يورينا اذا كان بداية ونهاية السكشن ده فين، او الفانكشن دي مسؤولة عن ايه. تمام. تعالوا كده نشوف موقع اصلا عندنا. تعالوا كده نشوف مثلا HTML. تعالوا نشوف السورس كود بتاعه. بصوا دوت صفحة بعد ما خلصت. تمام. فكود بالمنظر دوت احنا لو جه بعد 3 شهور ولا بعد قد ايه، يعني احنا هنعرف نرجع له؟ صعب جدا، يعني صعب ان احنا نرجع يعني بيبقى الدنيا مليانة. تمام. تمام. طيب علشان كده احنا بنستخدم الكومنت. تعالوا كده نعمل كرييت لصفحة HTML. نعمل كده نسميها index.html. احنا عملنا طبعا ازاي ان احنا نعمل كرييت لصفحة HTML، برضه هسيب لكم في الكومنت في الديسكريبشن تحت كل اللينكس بتاعه الفيديو اللي احنا هنحتاجها. تمام. تمام. تعالوا كده نعمل كرييت بس للصفحة. تعالوا مثلا هنعمل 2 ارتكل، دي حاجة بسيطة. ارتكل 1. تمام. ونعمل تحتيها باراجراف، نعمل بس راندم بس تكست كده، ونعمل هيدو بارتكل 2. تمام. طبعا احنا لو في موقع حقيقي يعني بيبقى فيه داتا كتير. تمام. ونعمل سيف ونعمل رن. ده المنظر اللي طلع لنا. تمام. تخيلوا بقى احنا عندنا 20 ارتكل، 30 كذا سيكشن بقى، يعني ناف بار وكونتاكت اس وحاجات كتيرة دوشة، هندخل لها ازاي؟ هي دي بقى فايدة الكومنت معانا، ان هو بيتكتب بالطريقة دي، اللي هو الستارت تاج بتاعه اللي هو بالطريقة دي قوس، وبعد كده علامة التعجب 2 داش، وبعد كده الاند تاج ما فيهوش اللي هو علامة التعجب، وهنكتب هنا start article 1. تمام. وهنعمل هنا ونعرف ان دي الاند كده، دي خلصت. تمام. وهنعمل هنا ودي start 2 article 2، وهنعمل هنا ودي الاند. تمام. ونسيف وتيجي نشوف الحاجات دي ظهرت معانا ولا ما ظهرتش. نعمل ريفرش برضو ضمان اهي، ما ظهرتش معانا. ليه؟ علشان دوت فايدته ان هو بيظهر معانا في البروجرامر، احنا زي ما قلنا في بدايه الفيديو يعرف الكود بتاعه عباره عن ايه، او ايه اللي بعده اللي هيشتغل بعده، الكود ده عباره عن ايه، السكشن ده بدايته فين نهايته فين، الفانكشن دي عباره عن ايه. تمام. هو ده بس الفايده بتاعته. تمام. بس ان هو يظهر على البراوزر، لا هو مش بيظهر على البراوزر. تمام. واللي بيستخدم الكومنت بتاعه في الشغل بتاعه هو بيريح نفسه، وكمان اللي هيشتغل بعده هيعرف ان الانسان دوت بيكتب كود نظيف، كود منظم، كود هتريح نفسك وهتريح اللي بعدك وهو بيشتغل. تمام. وبكده يبقى الفيديو معانا خلص، ولو اي حد عنده كومنت يكتبها لي تحت وانا هرد عليها ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.